أرحب بكم أصدقائي، ونتابع مع بعض 5 فقرات مفيدة في تنسيق برمجة الإكسل. Welcome, my friends, and we will follow up with some 5 new paragraphs in his Excel formats program. الفقرة الأولى لليوم ذات الرقم 421 تتحدث عن الأسطر البرمجية التي تقوم بنسخ ملف الإكسل إلى مكان معين وتغيير اسمه. Today's first paragraph, number 421, talks about the lines of code that copy the Excel file to a specific location and change its name. هو عملية نسخ ملف إكسل موجود في امتداد معين ولصقه في امتداد آخر مع تغيير اسمه. أخذنا في الدرسين السابقين عملية نقل ملف الإكسل وتغيير اسمه، أما اليوم يوجد سطر برمجي لعملية نسخ الملف. لدينا متغير أول ومتغير ثاني. الأول يأخذ مسار الملف، إنه موجود ضمن الدير ضمن مجلد جيم. المتغير الثاني يأخذ مسار تواجد الملف والاسم الجديد الذي سوف يأخذ. هنا السطر الأخير يطلب عملية نسخ من الامتداد الأول إلى الامتداد الثاني. لنلاحظ الآن نحن في الامتداد الثاني لا يوجد شيء، أما هنا نحن في الدي جيم جيم. دي جيم جيم فيه MDR. تمام. إذا طلبنا البرمجة نلاحظ أنها لم تختفي، لكن تم إنشاء ملف جديد باسم جديد إنه مشابه نسخة عن الملف الأساسي. الفقرة الثانية رقم 420 تتحدث عن الأسطر البرمجية التي توضح لنا تاريخ حفظ الملف. The second paragraph, number 420, talks about the lines of code that show us the date of saving the file. اليوم الفكرة التي سوف نتعلمها أننا عندما نريد أن نعرف ملف الإكسل معين ما هو تاريخ وتوقيت حفظه. نحن لدينا هذا الملف الذي موجود في قسم الدين ضمن مجلد جيم. هذا الملف اسمه MDR3. السطر البرمجي الذي سوف نستفيد منه يقول المتغير يحصل على فايل داتا تايب. إنها دالة برمجة تعطينا متى تم حفظ هذا الملف، لكن يطلب أن نحدد له مسار هذا الملف. فإذا فايل داتا تايب قوس فاصلتين أميات تكتب دي ضغطين داش الامتداد الذي موجود فيه، إنه موجود في الدي ضمن المجلد الذي يحصل عليه المتغير يوضع في خلية B1. فإذا نحن لاحظنا أن B1 تحتوي على تاريخ وتوقيت. الآن لنعود ونطلب البرمجة. نلاحظ أنها مباشرة أعطتنا تاريخ حفظ هذا الملف. الفقرة الثالثة رقم 419 تتحدث عن الأسطر البرمجية التي تنفذ مهمة نقل ملف الإكسل إلى مكان آخر وتغيير اسمه. The third paragraph, number 419, talks about the lines of code that carry out the task of moving the Excel file to another place and changing its name.
الذي يقوم بنقل ملف الإكسل. لدينا ملف إكسل موجود في قسم الدي. هذا الملف سوف يتم نقله إلى الجي، إلى مجلد اسمه جي. فإذا لنرى السطر البرمجي الموجود، المتغير الأول والمتغير الثاني. المتغير الأول يأخذ امتداد لدينا في الدي، الامتداد مجلد اسم الملف. ثم المتغير الثاني يأخذ لدينا في الدي المجلد ثم المجلد ثم اسم الملف. أما الآن السطر البرمجي هو هنا نيم الاسم الدي المتغير الأول هو as المتغير الثاني. في هذه الحالة يتم نقل ملف الإكسل من هذا المكان إلى الموقع الأولاني ويتم لصقه بالموقع الثاني ويتم تغيير اسمه. الآن نحن نحصل على انتهاء فقط. لنرى البرمجة. تم الاختفاء من هنا، لندخل ونلاحظ أنه تم وجوده داخل ذاك المجلد وبتغيير اسمه. الفقرة الرابعة رقم 418 تتحدث عن الأسطر البرمجية التي تنفذ مهمة تكرار حرف بعدد معين من المرات. Fourth paragraph, number 418, talks about lines of code that perform the task of repeating a character a certain number of times. التشفير لحرف معين. لدينا حرف، هذا الحرف موجود في خلية معينة. الآن سوف نلاحظ عملية التخاطب. هذا الحرف موجود في C1. C1 يحتوي على رقم 3 وهذا هو ناتج البرمجة. نحن نريد أن نكرر حرف معين 12. نكتب 12 هنا ونلاحظ البرمجة الموجودة تقول عندما ننقر على F5 نلاحظ أن حرف الآ تكرر 12. كيف تمت هذه البرمجة؟ بأوامر تعطى للمتغير الأول والمتغير. المتغير الأول يأخذ ما هو موجود في C1 ويحتفظ به في الذاكرة. أما المتغير الثاني يأخذ الدالة التي تعوض عن ما هو موجود في ج وتكتبه R. هذا الR يتكرر على حسب الرقم الموجود في المتغير ج. الناتج الذي ينتج عن طريق البرمجة يعود ويوضع في الخلية C2 هنا لكي نحصل على ما نطلبه. فإذا الموضوع بسيط. نحن لدينا حرف A، لنفترض لدينا نجم. فإذا التكرار متشابه. نلاحظ أن الجي أخذ 12 والدي كرر الرمز المحرف الذي نحن نطلبه والناتج الآن سوف يعود إلى C1. برمجة. الفقرة الخامسة رقم 417 تتحدث عن الأسطر البرمجية التي تنفذ مهمة دمج الاسم والكمية لخلية واحدة. The fifth paragraph, number 417, talks about the lines of code that perform the task of merging the name and nickname into one cell. تقوم بأخذ معلومات من خلية وتحتفظها بالذاكرة ثم الخلية الثانية. نفترض أن هذه الخلية الأولى ثم هذه الخلية الثانية. ناتج هذه البرمجة تكون في الخلية الثالثة
التي تحتوي على محتويات الخلية الأولى ومحتويات الخلية الثانية. نستطيع أن نقول على هذه البرمجة أنها دمج الاسم الأول مع الاسم الأخير ووضعها في الخلية الثانية. لا نستفيد من ميزة الدالات، لكن نصنع برمجة فيجوال بيزك تقوم بهذه العملية لكل هذا المجال، يبتدئ بالسطر الثالث وينتهي إلى المجال كله. البرمجة تبدأ أننا بالمتغير يساوي رقم 3، وتبدأ الحلقة وتقول نبدأ من السطر الثالث إلى العمود الثالث. إذا كانت القيمة لا تساوي فراغ فإذا نأخذ المحتويات الخلية التابعة للعمود الخامس 1 2 3 4 5. هذه هي الخامس الذي يساوي 3 5، أي هذه هي الخلية تساوي. فإذا الناتج نقول له ما يحتويه العمود الخامس يساوي ما هو موجود في العمود السادس بنفس السطر زائد مسافة زائد ما هو موجود في العمود الرابع بنفس السطر. فإذا بهذه الحالة استنتج لدينا أن العمود الخامس أخذ ما هو موجود في السادس وما هو موجود في الرابع، العمود السادس والعمود الرابع. وفي نهاية الحلقة نعطي رقم إضافي للمتغير لكي ينتقل إلى السطر التالي، وتعود الحلقة من جديد لكي تعامل السطر الرابع. لنلاحظ أننا عندما نحذف هذه البيانات ونطلب البرمجة نقول له تفعيل F5. لاحظ أنها كل هذه البيانات تم تحويلها. أشكر متابعتكم أصدقائي. معلومات هذا الدرس هي معلومات مهمة. نلتقي في الأسبوع القادم إن شاء الله. Thank you for following, my friends. The information of this lesson is important information. We will meet next week, God willing.